سيادة النائب ضياء الدين داوود. رئيس، السادة أعضاء المجلس الموقر، بعد إثبات رفضي لمشروع القانون معتذرا لزميلتي وحزينا تشكيل المجلس الوطني عدد من الحقائب الوزارية، ولابد أن كان يكتمل عقد الحكومة مكتملة في هذا المجلس علشان ما عجزت عنه كحكومة فإنها تحدثه خلال سنوات طويلة هتحدثه وهي موجودة في هذا المجلس. علينا أن نصدق هذا ولا نكتفي بتصديق هذا وبس، لا ده حتى الأمانة الفنية الثمانية اللي موجودين في المشروع يقعدوا لمدة سنتين، واللي يصدر قرار اختصاصاتهم هو رئيس الوزراء. شوفوا العظمة، بما فيها اختصاصاتهم المالية. المنتج بقى ده نطلع نروح بيه فين؟ الله أعلم. نعمل تقرير ويبقى يرفع والأمانة الفنية تبقى تشوف مع الوزراء المعنيين. انتوا مصدقين ده؟ اللي يعيش فينا يفكر التاني. المجلس ده بهذا التشكيل هيعمل حاجة للتعليم؟ يقدم منتج؟ ده كلام بجد؟ ده اللي احنا عايزينه واحنا عندنا تعليم ياباني وتعليم انجليزي وتعليم امريكاني وتعليم الماني؟ مين البلد اللي في العالم اللي عندها التعليم بكل اللغات دي وبكل المحتويات دي؟ هتواجهوا ده ازاي؟ البلد دي تستحق مننا كده؟ لا أظن أنها تستحق هذا. هذا القانون أردأ من أن يقبل من هذا المجلس. شكرا سيادة الرئيس. شكرا.